بسم الله، توكلت على الله والصلاة والسلام على حبيبنا محمد. السلام عليكم اغلى واحلى متابعين. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الرايب كيجي بطريقة زوينة وسهلة بنكهه زهره البرتقال. كيجي الصراحة من اروع ما يكون ومزوق من الفوق بالفرامبواز معسل. كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتبارطاجيو. ودابا غندوق معكم تشوفوا كي جا الرايب ديالنا. ها راه ما شاء الرحمن، شفتوا وعطاه داك الفرامبواز واحد النكهة يا سلام. شفتوا كي جات المعلقة. كنتمنى ان شاء الله تبارطاجيهم مع الاهل والاحباب والاصدقاء. دعموا القناة ان شاء الله وتفضلوا معايا المراحل وطريقه التحضير، فرجه ممتعة. بسم الله، نبدا على بركة الله. غندوز نحضر معكم الرايب. غنحتاجو فيه 3 المعلقات ديال سنيده، واحد اليوغورت طبيعي بدون سكر، ولتر ديال الحليب. غنضيف هاد الساشيه ديال زهره البرتقال، هادي بنكهه زهره البرتقال فاني، بنكهه زهره البرتقال. بسم الله. غنضيف السكر، المهم السكر كيبقى لكم حسب الذوق اختياري. غنضيف هاد اليوغورت، رايب طبيعي منزلي وناجح 100%. خطأ تقني. دابا غنطحن هاد المكونات كاملين ونعاود نرجع معكم. هاد النص لتر ديال الحليب المتبقي راه سخنتو، ماشي فيتو، غير سخنتو. نقدر نخشي فيه صبعي وصبعي ما يتحرقش. صافي عاد نضيفو للخليط، غير يدفى ماشي يسخن باش ما يقصرش لكم الرايب ديالنا. راه مغسوله يديا داكشي باش خشيتها تما. عرفتوا حنا المغاربة ديما خصنا اليدين اللي كيخدموا. دابا غنعاود نطحن الكل ونقدمهم في كؤوس التقديم. دابا بعد ما طحنت جميع المكونات هنا، غندوز مباشرة نكبهم في كؤوس التقديم. بسم الله، اللهم سخر. نخليهم هكا حيت باقي غنزينهم من الفوق. دابا غنغطيهم، نغطي الرايب بشي مينيطه ونعاود نرجع معكم. دابا ان شاء الله غندوز ندير ليه هاد المينيطه الصغيرة وغنخليه تقريبا 24 ساعة ونعاود نرجع معكم في الشكل ديالو النهائي. ها الرايب تاعنا كما كتشوفوا معايا، ها باقي خصو يزيد يجمد شوية، نحطو في الثلاجة. دابا غنزينو بهاد الفرامبواز اللي درت ليه شوية سنيده وطيبته شوية بحال هاني. دابا درت للرايب ديالي الفرامبواز. صحابني واش صورت ساعة ما تصورش، ولكن ماشي مشكل. دابا ان شاء الله غنديرو في الثلاجة يزيد يخبط راسو شي شوية ونعاود نرجع معكم في الشكل النهائي ديالو. ها الشكل النهائي ديال الرايب ديالنا راه جا روع يا سلام. يعني كما قلت لكم في البداية، ها جا معلق ما شاء الرحمن بديك النكهة تاع الفرامبواز حتى هو راه روعه، شفتوه، وبديك النكهة تاع زهره البرتقال. ما نقولش لكم، ما نعاودش لكم المذاق كي داير.